نصيحة بارك الله. نحن مررنا بالبدع، وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا أدوى ولا طيرة، فلا ينبغي أن نقبل أدوى. الآن اشتهر في طلبة العلم خاصة الذين هم ينسبون أنفسهم سلفي وكذا الشيء الذي لا يرضى به، وهو أنه إذا قال أحد المشايخ فلان مبتدع فارمي به. فلان مبتدع، جاءني واحد وقال: كيف أنت يزورك وتستقبله، يأتي فلان وهو يقول بوحدة الأديان؟ لا، وهو مبتدع. قلت: ليش مبتدع؟ قال: يقول بوحدة الأديان. قلت: يا أخي، إذا قال بوحدة الأديان فهو كافر، ليس مبتدع. قل كافر. سكت. فهذه المسألة الآن زادت وطمت، تم الوادي إلى القرى. ليس هنا، الحمد لله، أنا أشم هنا كأنه قليل، لكن عندنا في المملكة، ثم أخرج خارج المملكة إلى بلاد الكفر، معدودين، لكنه سبحان الله أحزاب، حزب بالحقيقة، حزب معنى حزب. إذا قال الشيخ الفلاني فلان لا تأخذوا منه، ولو ترك كتابا شرحا من أحسن الكتب لا تقرأوا واتركوه لأجل خطأ. مررنا بالصدوق، الأئمة يقبلون حديثه ما لم يخطئ فيه، وكذلك المعلل حديث الثقة إذا كان علل فالمعلول لا يقبلونه. فنحن نجعل الجيران بارك الله فيك لا ننسى وراء الأدوى هذه، فنجعل إذا عرفنا شخصا. الألباني رحمه الله كان يدعو إلى كشف الوجه وكذا، ما قبلناه، ما نقبل، لأن أدلة عندنا يعني نقول واضحة وكذا، لكن إذا كان الناس يعني يقبلون فنقول لا نتخالف ولا نتحزب لأجل هذا. الشيخ الألباني نفسه لما جاء في المملكة في المدينة، وكان مع بنته وكان مع زوجته، فأنا كنت أتدلل على الشيخ، فقلت له: يا شيخ، أنتم تقولون بكشف الوجه، وأم المؤمنين ما شاء الله يعني مثل الكيس مربوطة فيه. قال: نأمرها بهذا لأن هنا الجو وهنا العرف وهنا كذا. فالمسائل هذه نقول قد يكون إمام ولا يقبل منه شيء. فإذا عرفنا من أحد من طلبة العلم يكون قد أخطأ في الكلام، وجاء بعض المشايخ يقولون لا تقربوا منه، اهجروه، مبتدع وكذا، ينبغي ألا ندخل في مثل هذه إن شاء الله، ونأخذ ما صفى ونتركه ما قدر، وهو مهما كان فمنهجه صحيح. قد يخطئ الإنسان في تطبيق المنهج، ولذلك نجد أن هناك شخصيات قد تركه وهجره بعض المشايخ، والأكثرون اعتذروا لهم، ما هو كذا، موجودين. فينبغي أن نكون مع الذين اعتذروا ولا نتحزب في هذا الباب. ونحن كنت أريد أن أقول هذا الكلام لا يطول في باب ذكر البدعة، فينبغي ألا نبتدع هذه البدعة التي ما كانت في أهل الحديث. وصلى الله على خير خلق. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين. لله الأمر من قبل ومن بعد، ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله ينصر من يشاء. ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم.